هذا اللي في يدي مكون من المكونات ديال la parfumerie اللي كتستخدموا في la parfumerie de luxe، يعني العطور الفاخرة جدا. هاد l'ingrédient كيرمز للملكيه وللنصر. وعلاش السبب في هادشي؟ كيرجع لانه الرومان شحال هادي فاش كانوا المحاربين ديالهم كينتصروا من الحرب، كانوا كيقادوا لهم واحد la couronne، واحد التاج ب les feuilles ديال هذا المكون. هذا المكون هو اللي معروف بالسميه ديال البسباس اولا le fenouil doux. الريحة ديالو très très spéciale، وفاش غتشمها غتفهم علاش كتستخدم غير في la parfumerie de luxe. الريحة ديالو كتجمع ما بين الحلاوه، ما بين واحد côté épicé، واحد côté ما بين aromatique وشوية بارد، بحال ديك البرودة اللي كتكون في ريحه النعناع. هادشي كامل فاش كيتخلط كيعطي واحد الريحة اللي très très spéciale، واللي الا تستخدمات في un parfum كتكون كتعطي واحد l'odeur اللي très très magique. هاد l'ingrédient حتى هو عندنا وغنخدموا به ان شاء الله في ال concept ديال la formulation sur mesure. الناس اللي خلاو les coordonnées ديالهم في le lien اللي كاين في ال profil، غتقدروا تختاروا حتى هو في l'application ولا في ال site web. Donc الا كنتي مازال ما خليتيش les coordonnées ديالك، دخل ال profil وخليهم. نكملوا. بالنسبة لهاد l'ingrédient هذا، كيفاش كيدار؟ هو كيتزرع على طول العام، حيت ما عندوش واحد، حيت التحصيل ديالو اولا فاش القطف ديالو كيدار مختلف، حيت المدة ديال النمو ديالو كتختلف من نبته لنبته. في الاول كيعطي واحد الشكل كيتسموا des ombelles، بحال الشكل ديال les fleurs، بحال الشكل ديال شي ورده، كتكون في الاول خضراء، من بعد كتولي صفر. فاش كترجع اللون ديالها الصفر، هذاك الدليل على انها راها نضجات ولات وصل الوقت ديالها ديال القطف. كياخذوا ديك les ombelles، هذوك les ombelles تيكون وسط منهم des fruits اللي هما دوك الحبوب، كيخليهم واحد المدة ينشفوا، واحد المدة ديال 40 يوم. من بعد عاد تيحيدوهم وكيطحنوهم وكيدوزو من ال processus ديال l'extraction باش يجبدوا الزيت الاساسي ديالهم. Donc الا عجبكم بحال هذا الفيديو اللي كنهضر فيها كل مرة على ingrédient، خليوه لي في commentaire، ونتمنى ان يكون عجبكم الفيديو ديال اليوم. وكما ديما ال concept ديالنا ديال la formulation sur mesure راه نهار الجمعة غينطلق. الا كنتو مازال ما خرجتوش les coordonnées ديالكم، كنتو intéressés انه يكون عندكم un parfum exclusif formulé ليكم نتوما ب les notes اللي بغيتو، خليو les coordonnées ديالكم في les profils. وفي امان الله.